السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خاوتي في فيديو جديد من مجموعة الفيديوهات دروس لوبتيميزاسيون كومبيناتوار. قبل ما نبداو ما تنساوش جيم بارطاجيو لو ماكسيموم. كاين بزاف ناس راهي تريفيزي وماش عارفه بلي كاين دي كور سورتو تاع اللي راهم يحوسوا على لي كور تاع لونيفرسيتي دورون 1. هادو هما دونك نبداو على بركة الله. قبل لا تبداو تشوفوا الفيديو جيم بارطاجي وما تبارطاج جيم وابونيو في لاشين، هذا ما كان. دونك نبداو على بركة الله الفيديو تاعنا. لا ديرنيير فوا حبسنا هنا، بصح غادي نعاود من الاول. بيال تاعنا ها هو، درنا له لا ريلاكساسيون ورجعنا الاكس. كان هنايا اكس ينتمي 0 قلعنا ينتمي ل 0 ودرناه سوبيريور او ايغال 0. درنا لا ريلاكساسيون يعني رجعنا لي زيكس appartient à r plus. والبيال تاعنا يبقى كيما هو كيما راه. اي اي هما لي كويفيسيون تاع فونكسيون اوبجيكتيف، الفي اي هما لي كويفيسيون تاع لا كونترينت اللي عندنا. لو بروبليم دو ساكادو سي ان بروبليم سي ان بيال افيك اون سول كونترينت. صح، عندنا نديرو الطابلو تاع اللي نحسبوا فيه لو راسيون اي اي سور في اي ونرتبوهم. دونك حنايا لقينا الاكس 1 هو اللي دونك هذا كيما نقولوا نسموه لو طابلو دو بريوريتي، وينه اللي عنده لوتيليتي بزاف. صافي نديرو 16 sur 5 22 sur 7 12 sur 4 8 sur 3. هاد لي فالور هما يعطونا لوتيليتي تاع شاك اوبجي x1 x2 x3 x4. لي زوبجي اونفا هاد x1 x2 x4 هما اسكو ندو ولا ما ندوش هذاك الاوبجي. بصح كيما نقولوا الاو 1 لوتيليتي تاعه هي 16 ولو بوا تاعه هو 5. دونك هذه نورمالمون مفهومه. نبداو نحب لا سوليوشن في لا سوليوشن في لاربر دو ريزوليسيون. غادي نبداو باتمو عادي، c'est-à-dire عندنا ان انصومبل لي زوبجي نبداو نعمرو في الساك. x1 ندوه x2 ندوه x3 ندوه x4 ندوه. بصح نجيو نديرو x1 ندوه 5 inférieur à 14 x2 ندوه 5 plus 7 égale à 12 راهي inférieur à 14 x3 ندوه plus 4 ça fait 16 donc راهي supérieur à 14. صافي هنا نحبسو x4 ما ندوش نديروه égal à 0 والx3 نحسبوه كيما راني دايره لكم في الكومونتير. في الكومنتير شوفوا راني دايره 5 نروحوا لا كونترينت تاعنا ونعوضوا لي فالور ابال اكس 3 نحسبوه تولي لنا 5 بلس 7 بلس 4 اكس 3 سوبيريور ايغال 14. دونك اكس 3 سوبيريور ايغال يعني لا فالور اللي غادي ندوها هي سوبيريور ايغال 1 دومي. دونك غادي نعطوها لا فالور نص 1 sur 2 1 sur 2 ونحسبوا الزاد تاعنا بلي فالور هي لا بلي فالور جدد. صافي 16 fois 1 22 plus 22 fois 1 plus 0,5 fois 12 plus 8 fois 0 est égal à 44. ها هي لا 44 تاعنا هنا، هاي وين لا هاكي صابوها هما avec les valeurs راني دايرتهم لكم ها هما لا. دونك اللي راه عندنا فيه الدوت اسكو ندوه اسكو ما ندوش هو الاكس 3. شنو غادي نديرو لا سيباراسيون اون دو سوز اسباس. سوز اسباس الاول وين ندو الاكس 3 صافي اكس 3 ايغال 1 سوز اسباس زوج وين الاكس 3 ايغال 0 ما ندوش الاكس 3. نبداو وين ندو الاكس 3 سيتادير كي نقولوا ندو الاكس 3 يعني اوبليغاتوارمون ندو الاكس 3 نبداو به هو الاول. اكس 3 صافي نديرو 4 ونعاود نبداو نعمرو باتمو اكس 3 ايغال 4 اكس 1 ماشي باتمون enfin نخدمو الطابل دو بريوريتي. اكس 1 هو الاول نعمروه صافي 4 بلس 5 ايغال 9. دونك بقاتنا ندو اسكو ندو اكس 2 ولا ندو اكس 4. بيان سور غادي ندو الاكس 2 باسكو هو بلو بريوريتير. هو لا l'utilité تاعها راهي 3,14 و l'utilité تاع الاكس 4 راهي 2,66. دونك ندو الاكس 2 نحسبوه كي نحسبوه كيما راني دايره في الكومونتير هنا 5 بلس 7 اكس 2 بلس 4 بلس 0 supérieur ou égal à 14. دونك اكس 2 supérieur ou égal à 5 sur 7. غادي صافي لا فالور تاع الاكس 2 غادي نعطو له 5 sur 7 لا فالور مينيمال. دونك نحسبو الزاد تاعنا بلي فالور جدد. ها هي لا 16 بلس 22 fois 5 sur 7 plus 12 plus 0 qui est égal à 43,71. هاي وين لا نزيدو. دونك شكون اللي راه عندنا فيه الدوت اكس 2 صافي غادي نديرو
دابور فكركم ها هي لا كيقول لك لا استراتيجي بروفوندور دابور، راكم تشوفوا رانا نهودو قبل مازال ما رحناش كاع هاد الجهه، صافي نكملوا كاع هاد لو سوزا ونعاودوا نولوا لمنا. راكم تشوفوا هما شام دايرين 1 2 3 4 5 6 بعد عاود ولا من وين حبسنا. قلنا بلي دونك الاكس 2 هو اللي راه عندنا فيه الدوت اسكو ندوه اسكو ما ندوهش. دونك اكس 3 ندوه، عندنا سيباراسيون اون 2، اكس 2 ندوه، نحسبوا لي فالور تاعنا هما لا. دونك اكس 3 ندوه والاكس 2 ندوه، نجو نحسبوا اكس 3 ندوه والاكس 2 ندوه، صافي 4 بلس 7. 4 بلس 7 est égal à 11. وين اللي غتندوه اكس 1 ولا اكس 4؟ بيان سور اكس 1 باسكو بلي بريوريتير. صافي تولينا نعاودو نحسبوا الاكس 1 بلا ميم ميثود. صافي 5 اكس 1 بلس 7 بلس 4 بلس 0 supérieur égal à 14. donc x1 supérieur ou égal à 3 sur 5. هاهي من هنا ونعاودو نحسبوا لا فالور تاعنا. c'est bon. ça fait 16 fois 3 sur 5 plus 22 plus 12 plus 0 qui est égal à 43,6. نعاودو دونك وين اللي راه عندنا فيه دوت باش ندوه هو الاكس 1. غادي نديرو لا سيباراسيون سولو اكس 1، ندو الاكس 1 وما ندوش الاكس 1. نديرو دابور ما ندو الاكس 1. دونك اوبليغاتوارمون ندو الاكس 3، اوبليغاتوارمون ندو الاكس 2، اوبليغاتوارمون ندو الاكس 1. اسكو هاد لوبليغاسيون غادي تفيريفي لنا الكونترينت. دونك 5 بلس 7 est égal à 12 plus 4 est égal à 15. condition non vérifiée, solution irréalisable. نروحو لو دوزيام سو اسباس تاعنا x ما ندوش الاكس 1. دونك كي ما ندوش الاكس 1 صافي عندنا اوبليغاتوارمون ندو الاكس 3، اوبليغاتوارمون ندو الاكس 2، ما ندوش الاكس 1. نشوفوا الكونترينت تاعنا اسكو لي فيريفيابل كي ندو الاكس 4. دونك 0 بلس 7 بلس 4، 7 بلس 4 est égal à 11 plus 3 est égal à 14. condition vérifiée. donc ندو الاكس 3 على 4. نعاودو نحسبو زاد بلي فالور جدد تاعنا 0 plus 22 plus 12 plus 8 est égal à 42. donc عندنا هنايا هذه هي لا سوليسيون رياليزابل تاعنا. سي بون هنا صبنا سوليسيون رياليزابل. باردون سمحولي نسيت ما فتش لهادي باسكو نورمالمون نفوت لهادي قبل نهود لهاد السؤال. سي بون نحسبو هنايا قلنا هادي وين حسبت كاع وين لازم ندو الاكس 2 لي كا بوسيبل. صبنا هادي سوليسيون نعاودو نولو كيف ما قال لك كاع الطرق تؤدي الى روما. دونك تكمل وتعاود تحسب غير كيف ان فان كنت تشوف لاغبر تاعك تسب وينها لا سوليسيون اوبتيمال. نجو هنايا قلنا بلي اوبليجي ندو الاكس 3 وما ندوش الاكس 2 ونجو فيريفو اسكو ندو الاكس 4 ولا الاكس 1 ولا ما ندوهمش. دونك عندنا ندو الاكس 3 4 بلس قلنا الاكس 2 ما ندوهش بلس وهنايا بلس 5 4 بلس 5 est égal à quoi 4 plus 5 9 plus 3 12. donc راهي هنا condition vérifiée ندو كاع لي زوتر فاريابل صافي نعاودو نحسبو زاد بلي فالور تاعنا صافي 16 plus 0 plus 12 plus 8 est égal à 36. هذه تاني solution réalisable بصح اسكو elle est optimale؟ لا كاين solution optimale واحده اخرى هاي ولا اللي هي 42 هي لا solution optimale تاعنا. donc هذه solution réalisable mais ماهيش optimale pour le moment. هاي la solution optimale مازال donc كون نصيب واحده اخرى meilleur que 42 alors تولينا هي لا solution optimale. نعاودو نروحو للسوزار بالزوجه وين لازم ما ندوش الاكس 3. donc نحسبو ما ندوش الاكس 3. donc كي ما ندوش الاكس 3 نجو ندو الاكس 1 ندو الاكس 2 وما ندوش الاكس 3. نجو نحسبو الكونترينت صافي 5 plus 7 plus 3x4 supérieur ou égal à 14. inférieur راني غلطة toujours راني نكتب supérieur هي normalement inférieur ou égal راني غلطة juste erreur de frappe.
دونك وكنت نقرا فيها ما انتبهتش. دونك هنايا 5 plus 7 plus 0 plus 3 x 4 supérieur ou égal à 14. Donc x 4 est supérieur ou égal à 2 sur 3. نجو نعوضوها في لا فونكسيون اوبجيكتيف تاعنا تولينا 16 plus 22 plus 5 plus 22 plus 8 fois 2 sur 3 est égal à 43,33. C'est bon. بويسك راه عندنا فيها دوس اسكو ندوها اسكو ما ندوهاش نديرو فاني سيباراسيون اون دو سوز اسباس وين ما ندوش الاكس 4 صافي تولينا اكس 1 ايتيغال 1 اكس 2 صافي اكس 3 ما ندوهاش والاكس 4 ما ندوهاش تبقى لنا ندوهم في جوج تولي عندنا سوليسيون رياليزابل اللي هي 38 نعوضو بلي فالور فوالا 22 بلس 16 بلس 22 بلس 0 بلس 0 ونصيبو هاد لا سوليسيون. نجو هنايا وين لازم ندو الاكس 3 ما ندوش الاكس 3 باردون ولازم ندو الاكس 4 ونجو نحسبو. دونك هنايا اكس 1 ندوه ايتيغال 5 الاكس 3 ما ندوش الاكس 4 ندوه الاكس 1 ندوه صافي 5 بلس 3 5 بلس 3 5 باردون 5 بلس فوالا هاهي لا 5 بلس 3 ايتيغال 8 والاكس 2 اسكو ندوه كون ندوه نطيحو في اون سوم سوبيريور ا 14. دونك نعاودو نحسبو الاكس 2 كي نحسبو الاكس 2 تولينا كي نحسبو الاكس 2 تولينا اكس 2 سوبيريور انفيريور او ايغال نورمالمون فما انفيريور او ايغال inférieur ou égal à 16 sur 7. دونك تولينا نعاودو نحسبو زاد بلي فالور جدد تاوعنا ها هي لا 16 plus 22 fois 7 sur 7 6 sur 7 plus 0 plus 8. هنايا كون نزيدو نحلو كون نزيدو ما ندوش الاكس 2 دونك ما ندوش الاكس 3 وما ندوش الاكس 2 دونك غادي نطيحو هاد صافي هادي سوليسيون سوليسيون اي سوليسيون ماهي سوليسيون اوبتيمال مي كون نديرو بلي ندو الاكس 4 ندو الاكس 4 نطيحو في لو كا تاع وين رانا سوبيريور ا 14. دونك شوفي ندو الاكس 1 وندو الاكس 2 تيغال 12 وندو الاكس 4 تيغال 3 دونك 15 سوبيريور ايغال 4 سوبيريور ستريكتومون 14. دون سو كا تبقى لنا هذه هي لا سوليسيون رياليزابل اي اوبتيمال زد هادي ايغالا زد ايغالا 42. دونك كما هكا نكونوا كملنا مع البروبليم دو ساكادو. جيسبر تكونوا فهمتوا. درت البوسيبل تاعي باش نسامبليفي لي شوز. ميرسي بور فوتر اتونسيون. على بروشين فوا ان شاء الله. في الفيديو الجاي غادي نديروا لو ديرني اكزامبل دو méthode de Brecht and Bound اللي هي la résolution du PL en nombre entier avec la méthode de Brecht and Bound. Merci pour votre attention. À la prochaine fois. J'aime partager, abonner et au revoir.